السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا انا وصلت للنهاية، صوبت هاد الفتحة هادي وصوبت الفتحة، الطوق كيجي رائع. وكيف ما كتشوفوا غادي نوريكم الطريقة كيفاش ديروا هاد العقيق هنا في الوسط. وما تنساوش راكم كتخليو 8 سنتيم ديال الفتحة، ماشي الطوق كامل كيمشي هكا عقيقات. وكنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تبارطاجيوه، وكنموت عليكم البنات. وما تنساوش ديروا j'aime و les commentaires الى عجبكم الفيديو، نبقى ندير لكم ديما الجديد المرمى. كنشكركم بزاف. ها نتوما معايا ما تشوفوا الخيط راني دايراه في الابره، وكندير فيه عقيقة، كندير فيه حزيمه صغيرة باش كتدخل في العقيق، وكندخلو في هاد الصف، كنديرو صفيه وصف لا. انا درت في هاد الصف الاول عقيقة وحده، هاد الصف الثاني ما نحشيش فيه الخيط والابره، غنحشيه في الصف الثالث. ها نتوما البنات راه ساهل وكيجي زوين هاد الطوق، كيجي عاطي واحد المنظر رائع. ها نتوما البنات كنتمنى الفيديو يكون باين وواضح. غنحشي عاوتاني في الصف الثالث. ها نتوما البنات عاوتاني دابا غادي نحشي في هاد الصف هذا، وغنزير الخيط. سمحوا لي البنات راه الدراري حدايا تيهضروا. غنولي نحشيه في هاد الصف هذا، نحشيه في صفيه وصف لا. ها نتوما نتمنى نكون وصلت لكم الفكرة تكون باينة وواضحة. سكت يا اسلام. عاوتاني نخليو هاد الصف وندخلو في هاد الصف هذا. على حسب نتوما الحجر اللي عجبكم، الحجر اللي بغيتو ديروا. انا عجبني هاد الحجر هذا، داكشي علاش غنديرو. كاين اللي كيدير الزمرد، كاين اللي يدير داك الجوهر البيض حتى هو كيجي زوين. راه عندي انا واحد الطوق به حتى هو كيجي زوين. راني déjà كنت درت لكم واحد story ديال داك الزمرد، مازال ندير حتى الهدوب، وحتى الهدوب ندخل فيه هاد الحجيرات. صافي كنبقاو غاديين على هاد الطريقة، راه ساهل البنات، ساهل ماهل بالنسبة لهاد العقيقات هذا. اما الخدمة راه حتى حاجة ما ساهله، راه ضروري كيشطوق اليد، ضروري خصك تثبتي العقيق مزيان باش كيجي الطوق صامت. انا غير بالنسبة لهاد العقيق اللي كيجي قلت لكم زعما الطريقة ديالو راه ساهله، تخليوه حتى للتالي حسن. صافي كنبقاو غاديين على هاد الطريقة. انا ما باغاش نطول عليكم الفيديو اكثر من هكا، نوريكم غير طريقه الخدمة كيفاش وصافي. عاوتاني تنوريكم الطريقة ديال الهدوب. شفتوا البنات؟ ها هانتوما البنات شفتوا كيجي رائع، كيجي راقي وغزال، كيجي صامت. انت العقيقة، نتوما العقيقة كاع ما كتلعب نهائيا. دابا غادي نعبر هنايا 9 سنتيم ديال الفتحة، وغادي نحبس ونخلي الفتحة. هانتوما البنات 9 سنتيم. دابا بقاو لي تمن جوج عقيقات صافي، ونخلي 9 سنتيم ديال الفتحة. نخلي 9 حيت كاين اللي كيخلي 8 وكيجي الفتحة صغيرة ما كتبغيش تحشالو في عنقو. من الاحسن نخلي 9 سنتيم. انا ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، وريتكم غير الطريقة ديال الخدمة في الاول ودابا. ها نتوما نفس الطريقة كتبقاي غادية بها، كتثبتي العقيق هنا مزيان، كتدخلي في عقيقة فهاد الصف اللي من الفوق، وتولي تخرجي فهاد الصف هذا. على هاد الطريقة هادي كتبقاو غاديين. ها العقيقة اللي تبان لكم مهرسه البنات في هاد الزمرد راه كتكون شي عقيقة مهرسه، ما ديروهاش. ديما جبدوا الخيط هكا باش كتجي العقيقة صامته، ها كيتحركش كاع العقيق. نشوفوا السالين صافي البنات. انا دابا ساليت، جيت مع الخيط نيشان، درت الخيط في القياس. دابا الخيط غادي نحاول، هانتوما بدات كيبان لكم، غندخل غنحاول نثبتو مزيان هنا حتى كيتسالى لي. هانتوما البنات راني كنت déjà قلت لكم البنات الخيط اللي كنخدم به انا 60/2، الخيط ال cordon 60/2. كاينين جوج لوان، فيه غير الابيض والكحل. الكحل كنخدم به اللوانات المغلوقين، والابيض كنخدم به اللوانات المفتوحين. عاد خصني نشري البيض تسالى ليا، عندي غير الكحل. هانتوما البنات دابا راه تبتو مزيان صافي. غنقطع الخيط. هانتوما البنات الخيط اللي قلت لكم اللي كنخدم به، الخيط ال cordon 60/2. راه غير تحيدات لي البلاكه، راه كتكون فيه البلاكه هنايا وراه غير تحيدات لي. هذا الكحل عاد شريته، والبيض تسالي لي تا هو خصني نشريه. ايوا هذه هي النهاية ديال الفيديو البنات، كنتمنى الفيديو يكون باين وواضح. هانتوما دابا البنات غادي نخدم هنا الهدوب. الهدوب انا نخليهم لكم الفيديو الجاي، غنصوبهم حتى هما بهذا الحجر هذا، ما نبغيش نطول عليكم كلشي في فيديو واحد. يلا البنات تهلاو ليا في راسكم، وما تنساوش ديروا ليا commentaire و j'aime وديروا ليا partager البنات، الله يجازيكم بالخير، وكنشكركم بزاف ولا لا خطيكم.